من أهم حاجة في حياتنا عشان نبني حياة أفضل وتكون حياتنا سعيدة، وهي معرفتنا لقيمنا الشخصية. ما ينفعش أعيش في مكان وبيئة عمل أو مكان أصدقاء أو إن أنا أدخل في علاقات وأنا مش واخد بالي من قيمي الشخصية، لأن أنا لو دخلت في أي حاجة عكس قيمي أنا هيحصل لي ضيق من جوه وهفشل في علاقاتي وهفشل في حياتي وهفشل في عملي. فمهم إن أنا أبدأ أدرس نفسي وأدرس القيم الشخصية بتاعتي. طب عشان أبدأ أحط إيدي على القيم دي وأعرف القيم اللي عندي، اسأل نفسك أهم 4 أسئلة. أول سؤال: أسعد أوقات حياتك ولماذا؟ مهم جدا أعرف الوقت اللي أنا بكون سعيد فيه قوي، ممكن وأنا ليا شغل الخاص، ده بالنسبة لي أسعد أوقات حياتي إن أنا أكون مستقل بشغل. ولماذا؟ لأن أنا بحب الحرية، بحب إن أنا أكون حر، وهكذا. السؤال ده هطلع مجموعة قيم. السؤال التاني: أتعس أوقات في حياتك ولماذا؟ أنا ممكن أكون اضطريت في موقف معين إن أنا أكذب عشان ما أخسرش صديق، فبدأت أشوف إن أنا عندي قيمة الصدق اللي هي عكس الكذب، وعندي كمان قيمة الصداقة، إن أنا ما خسرتش الصديق بتاعي لأن أنا عندي قيمة الصداقة. رقم 3: النموذج اللي أنت بتتمنى إن أنت تكون زيه. ولماذا بقى؟ يعني أنا النموذج ده بحب إن أنا أكون زيه عشان الغنى، عشان الشهرة، عشان النجاح، حد ذكي، حد عبقري، وهكذا. ابدأ طلع مجموعة القيم اللي جواك، واللي جواك حقيقي مش اللي انت نفسك تكون فيك. يعني لا، انا بحب ان انا القيم اللي عندي دي حاجة اللي موجودة جوايا فعلا. السؤال الرابع هتسأله لنفسك: امتى اقول ان انا فخور بنفسي ولماذا؟ انا ممكن اكون فخور بنفسي لما اخلص الجامعة وحفلة تخرجي، وليكن بالنسبة لي عشان عيلتي تكون فخورة بيا، فبالنسبة لي في قيم طلعت. طب عشان اصفي القيم اللي انا طلعتها دي، انا بطلع مثلا يجي 25 قيمه. بعد ما بطلع القيم دي تبدا تحط 5 أو 10 قيم بالنسبه لك دول اولويه. طلعهم ازاي بقى؟ تمسك كل قيمه والتانيه. مثلا عندي قيمه العائله وقيمه المال. لو انا جالي المال اللي انا نفسي فيه قوي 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 قوي، مقابل ان انا هسيب اسرتي، هسافر، مش هكون معاهم، هختار ايه؟ واختار اللي جواك، مالكش دعوه بالمجتمع، انت من جواك هتختار ايه؟ الصحة جنب المال، هختار ايه؟ وهكذا. وابدأ صف ال25 قيمة ل5 أو 10 قيم، دول القيم العليا عندك، ده انت الحقيقية اللي جواك. ابدأ طلع القيم عشان تعرف تعيش حياة أفضل.